يا السلام عليكم شباب، نتمنى انكم كاملين تكونوا بخير. اليوم غادي نحلوا account SiamMap full verification. غير في هاد ال tutorial الدراري غادي يحتاجوا ال number phone ديال فرنسا، وعلى بركة الله. فاش كدير ال VPN، كدير ال browser، كدير se connecter. فاش كتدخل ل SiamMap، so الدراري كدوزو هاد الكابتشا هادي. So الدراري كطلع لكم هاد ال page هادي، كديروا هادي. So قبل ما نبداو الدراري في الخدمه، غير خصنا واحد الايميل، وهاد الايميل ما غاديش نخدمو بال email ال fake، فهمتوني؟ غنخدمو ب Outlook. Okay، قبل ما نكريو ال Outlook ديالنا، غادي نشوفو بعدا société اللي غادي نخدمو عليها. كتدخل ال website هذا، كدير هكا inactive. Okay، كتجي لهنا، كدير هادي، كتشوف ديك ال site، كتهبط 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 كتهبط، كتمشي شي page بعيدة شوية، كتاخد شي وحدة. هادي خاصها تكون active. الدراري، فاش غادي تختاروا ال société ديالكم، ياك، غتردوا البال لجوج حوايج مهمين في هاد ال account ديال SiamMap. اول حاجة اللي مهمة هي active، خاص ال société تكون active. ثاني حاجه، خاص يكون فيه غير واحد الشخص، واحد ال personnel، فهمتيني؟ الا كانوا جوج كتلقاو واحد المشكل، فهمتيني؟ كتلقى مشكل في ال account، غيعذبوك وصافي. يعني اللهم تقلب يكون واحد. Okay، so كنديرو هكا، كنهزو السمية ديال هادي، كنجيو دابا ديك الساعة ال browser العادي ديالنا. انا دابا غنحل ال Outlook ديالي ونرجع نكمل معكم الخدمه. فاش كتشوفوا société ديالكم كتلقاوها active، كتلقاو السمية وحده، كتهزوا هاد السمية هادي وكتحلوا بها ال Outlook، فهمتيني؟ ماشي مهم ضروري، ولكن انا كندير هاد اللعبة هادي باش زعما يكون واحد المصداقيه، فهمتيني؟ كتحلها بهاد السمية ديال هذا، تدخل ال account ديالك في Outlook بهاد السمية هذا، صافي، كتحل ال Outlook ديالك عادي جدا، simple. كتحط ال email، password، كنحطو شي password بحال هكا. ال password كنديرو بحال هكا، كنجيبو لعندي لهنا. في هاد البلاصة هادي كيقول لكم الدراري خاصكم تكونفيرميو الايميل ديالكم، ياك؟ Okay، كتجي لهنا، عندك تبرك على هادي، حيت انا حالو في ال IP مغربي. Okay، عندك تبرك على هادي، كتجي هنا كدير copy link address، كتجي لهنا كتحط ال link، كدير entrée وكتشوف الخدمة دابا. Okay، كدير هادي، حنا اختارينا هادي، كتحط ال SIREN اللي هو هذا مزيان. دابا كلشي غادي مزيان الدراري، فهمتوني؟ Confirmer. كديروا النمرة ديالكم كيف ما قلت لكم في الاول، ضروري النمرة دابا باش انكم تفيريفيوها. ما كطلبوهاش لكم دابا، كطلبوا لكم ال verification من بعد، فهمتيني؟ هنا غادي نشوف واش عندنا شي website ولا لا، واش هاد ال société عندها website ولا لا. Okay، حتى هنا كيف ديما كدير société كدير website حداها. شوفوا الفيسبوك ديالهم. حيت في هاد البلاصة قال لكم يا اما website يا اما الفيسبوك، كتحط لهم الفيسبوك بحال هكا، كدوز هنا كيقول لك دخل ال adresse ديالو ديال داك الشخص. باش انك تلقى ديك ال adresse ديالو، كتجي لهنا كتيليشارج هاد ال PDF، ياك؟ كتدخل اللي هو هذا، صافي، كتلقى ال adresse ديالو، ها هو السمية ديال داك الشخص، التاريخ الازدياد ديالو، ها هو ال adresse ديالو. مزيان مزيان. Okay، دابا ندخلو هنا ونحطو ال adresse ديالو هكا، نهزو ال zip code دير بحال ما كان، صافي، هو كتدخل وكدوز تاني كدير continuer، هنا كدير بحال هكا، دير هكا. انا عندي déjà نمره، غادي نحط النمرة ديالي هنا. Okay، هنا كيقول لكم انكم تدخلوا النمرة ديال التليفون. هادشي قلت لكم في الاول، ضروري خاصها النمرة ديال التليفون ديال فرنسا. كندخل النمرة ديال التليفون، غادي يوصلني واحد ال code verification وصافي. كيوصلك داك الكود، صافي، ال compte كيتفيريفا، كيتاكتيفا، كلشي كيدوز بخير وعلى خير والامور كدوز يا سلام. Okay، بلاتي، اها، مزيان، 63. Okay، هنا صافي ال compte كتفيريفا كيف ما كتشوفوا الدراري، كتكوشيو على هادي، كدوز او ال compte هو مزيان، داز بخير وعلى خير. هو ال compte الدراري كيف ما كتشوفوا دابا راه vérifié. هانتوما كيف ما كتشوفوا، صافي راه كلشي vérifié الدراري. مبروك عليكم ال account ديالكم وشكرا.